السلام عليكم الإخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونشوفكم ديما بخير وعلى خير، ونتمنى نشوفوا خوتنا في صحة والسلامة إن شاء الله. اليوم إن شاء الله بغينا نديرو فورماسيون جديدة ديال كيفاش تقدر دير ميزاجور لا كونسول غرونديما 1، وإن شاء الله من بعد غادي نديرو لا غرونديما 2. اليوم غادي نديرو غرونديما 1 كيفاش تقدر دير ميزاجور ليها، وكيفاش تدخل لي ماشين لا كونسول. كيف تنعرفوا لا فيرسيون اللي هي دابا باقا كاينه في لا كونسول غرونديما 1 هي 6808، هي لا فيرسيون اللي بقات مبلوكيه لحد الان في لا غرونديما. علاش؟ حيت لا غرونديما 1 ما بقاش تخرج داك، دونك ما بقاوش تيديروا دي فيرسيون جداد، وتبلوكات في هاد لا فيرسيون هادي، وغادي تبقى نورمالمون في هاد لا فيرسيون هادي. مي تنقول للناس اللي عندهم فيرسيون قديمه في لا كونسول 6708 ولا شي حاجه قديمه في لا كونسول، ويبغي يدير نوفيل فيرسيون، ولا يبغي يمحي الديسك ديور كامل ويدير فيرسيون جديده ولا شي حاجه اللي هي هادي 6808، يقدر يدير هاد لا فيرسيون ويدير حتى نوفيل ماشين، وباش لا كونسول تخفاف وما تبقاش ثقيله كيف كانت في الاول. الو غادي ندوزو للتطبيقي، ندوزو لي زيتاب اللي نقدروا نديرو بهم لا فيرسيون. اول حاجه تناخدو لا فيرسيون، تناخدوها من السيت ديال لا غرونديما. فوالا كيف غادي نوريكم دابا. اول حاجه كندخلو للسيت ديال لا غرونديما. فوالا تدير ايمالايتين. فوالا غادي نوريكم ازيرو كيفاش. اول حاجه انا نخرج ازيرو باش تشوف كيفاش. فوالا تدخل جوجل، تندخلوا لجوجل تنديروا ايمالايتين، تيخرجوا لنا هنايا سوفت وورد دوت غرونديما 3 غرونديما 2. هنا غادي نجيو للسوفت وورد ديالنا، تنكليكيو على السوفت وورد كيف تتشوفوا معايا هنايا. فوالا عندنا لا غرونديما 3 لا غرونديما 2 لا غرونديما، ما دايرينش الان، هنا دايرين غير غرونديما. هنا دوت تو تنكليكيو على غرونديما. اون فوا تنكليكيو على غرونديما تتخرج لينا هاد لاباج بحال هكا سوفت وورد. تنكليكيو على السوفت وورد كيف تتشوفوا معايا. فوالا كيف تتشوفوا معايا هنايا خرجت لينا لا فيرسيون ديال لا غرونديما 1 اللي هي 608. هاد 2911 ديال لا غرونديما 2. هنايا خرج لينا غرونديما سيري 1 كونسول سوفت وورد ديسك. هادي تيليشارجيوها من تنكونوا بغينا نديرو اون فيرسيون بلا ديسكيت. من تتبغي دير لا فيرسيون بلا ديسكيت تتاخد تتاخدها هنايا، تتاخد الكونسول سوفت وورد ديسك. هنايا عندنا غرونديما سيري 1 كونسول سوفت وورد يو اس بي 6808. هادي ديال لا كونسول اللي هي غادي نخدموا اليوم، اللي هي غادي نديروا اليوم ونوريكم كيفاش ندوزوها لا كونسول وكيفاش نديروا لا كونسول ديالنا ميزاجور. وهنايا الثالثه عندنا غرونديما 1 اون بي سي، هادي اللوجيسيال اللي هو اون بي سي اللي تتخدم به اون بي سي. وهنايا غرونديما 3 دي كيف تتشوفوا معايا. هنايا ام اي بي يو سوفت وورد، هادي ديال غرونديما 2. حنايا نورمالمون اشنو خاصنا ناخدو؟ كيف تشوفوا معايا حنا نورمالمون خاصنا ناخدو غرونديما 1 كونسول سوفت وورد يو اس بي، حيت حنا غادي ناخدوها باغ كلي يو اس بي. اذا غادي نتيليشارجيو هاد لا فيرسيون. فوالا حنا تيليشارجينا لا فيرسيون كيف تشوفوا معايا هنايا تيدوز تيليشارجمون. ها هي نورمالمون تيليشارجات، ها هي سيتاب 6808. فوالا ها هي. هنا نقدروا نخرجوا من اللوجيسيال. فوالا نخرجوا من اللوجيسيال. هنا عندنا لا غرونديما، نخرجوا من اللوجيسيال
تنجيو هنا نبرونشيو الكلي يو اس بي. هنا خاصك تكون دابا مبرونشي كلي يو اس بي هنا في البيسي ديالك نورمال. دابا تبرونشي الكلي يو اس بي كيف انا مبرونشي دابا الكلي يو اس بي. تتمشي للتيليشارجمون، فوالا كيف تشوفوا معايا تيليشارجمون هنايا، هيا تيليشارجمون. تجي للتيليشارجمون تتلقى سيت اب 6808 يو اس بي، هادي اللي خدينا من السيت ديال لا غونديما في السوفت وورد اللي تيليشارجينا. هاهي 6808 يو اس بي. اشنو غنديرو دابا؟ غنكليكيو دروا، غندير اكزيكوتي كيف تتشوفوا معايا، فوالا تنديرو اكزيكوتي. من كنديرو اكزيكوتي فوالا نتسناو يتحل لينا ليكزيكوتون. الوغ هنايا كيف تتشوفوا معايا تتخرج لك هاد لاباج هادي، تتجي لهنا تتاخد الكلي يو اس بي ديالك، فوالا نقلبوا عليها اللي هي هادي، هيا ليكتور يو اس بي او اللي هي لا كلي اللي مبرونشي انا في البيسي. غنكليكي عليها باش دوز لينا داك سيت اب 6808 ديال يو اس بي، يدوز لينا الكلي، فوالا اوكي. تنجيو هنا نكليكيو باش دوز تيليشارجمون كيف تتشوفوا معايا. هنايا تيقول لك التيليشارجمون راه كمل كامل، تجي تدير اوكي. هنا صافي كنخرجوا. اذا لا فيرسيون دابا ولات عندنا في الكلي يو اس بي. الوغ المرحله الثانيه، هذه المرحله الاولى. المرحله الثانيه اشنو غنديروا دابا؟ في المرحله الثانيه من دازت لينا لا فيرسيون الكلي اشنو غادي نديروا دابا؟ من تدوز لا فيرسيون الكلي تنجيو تنحلوا لا كونسول ديالنا. انا تنعطيكم لي زيتاب كاملين كيفاش دوز لا فيرسيون، واخا ما غاديش يدوز ليا انا في البيسي بورطابل، حيت البيسي بورطابل ما غاديش يقبل ليا لا فيرسيون، غادي يقول لي راك خدام غير في بيسي ماشي في كونسول. مي انا تنعطيك جوسكا لا فان باش دوز لا فيرسيون ديالك كوم يلفو. انا نعطيك واخا غادي يعطيني لوغيزاسيون ديال انني راه غير تنخدم في البيسي ماشي في لا كونسول، غايقول لي راك خدام غير في البيسي ماشي في كونسول. مي انا تنعطيها لك انت، الا كنتي في الكونسول غادي تخدم لك كوم يلفو، وغادي تيليشارجي لا فيرسيون ديالك وتخدم نورمال. هنايا نورمالمون كي تشوف معايا تعطيني ابديت دوفيز. هاد ابديت دوفيز ما تعطينيش في البيسي، مي في لا كونسول تتكون افيشيا. سي نورمال ما تعطينيش في البيسي حيت ما غاديش يعطيني التيليشارجمون ديال لا فيرسيون، مي في لا كونسول تتكون متيليشارجيا. اون فوا تتكليكي عليها تتخرج لك لا فيرسيون. هنايا تتخرج لك لا فيرسيون 6808 ديالك، تتخرج لك هنايا ديريكتوم. هايا هنا كيف تشوف معايا ابديت سوفت وورد فورم ميديا. هنايا تدير ابديت دوفيز. ملي تدير ابديت دوفيز تخرج لك الكلي يو اس بي ديالك، تتكليكي عليها صافي تيخرج لك لا فيرسيون ديالك. هنايا فوالا كيف تشوفوا معايا هنا الفوق، هيا ميزاجور دو سيستيم 6808. هنايا تتخرج لك لا كلي يو اس بي ديالك ولا فيرسيون اللي كاينه تتخرج لك لتحت. ملي تتخرج لك اون فوا تتخرج لك لا فيرسيون تتكليكي عليها تدير الميزاجور. هنايا ابديت ليبريري. هنايا تتاخذ لي ماشين، غير ردوا معايا البال هاد القضيه. هنايا تتاخذ لا فيرسيون، وهنايا لتحت هنا تتاخذ لا فيرسيون 6808، وهنايا ابديت لا ليبريري. هنا تتاخذ لي ماشين ديالك كاملين. هاد لي ماشين اللي تتاخذ نتايا اللي انت تيليجارجيتي من السوفت وورد، تقدر تلقى ما كاينش دي ماشين تتاخذهم من بعد تيليشارجيهم ولا تكريهم ولا شي حاجه. مي تتاخذ مثلا الروبي، الكلي باكي، لي مارتين، بزاف ديال الميتوس، تتاخذ بزاف لي ماشين اللي هما يا اوريجينال. تتاخذ هنايا لي ماشين اوريجينال، لي ماشين اللي هما كيف قلت لك مارتين بزاف على اوريجينال. لي ماشين اللي ما تتلقاهمش تكريهم، تدير بزاف دي بوسيبيليتي ولا تعطى الله كيفاش دير باش يدخلوا عندك لا كونسول. باغ اكزومبل الا درت ابديت لا ليبريري اش يخرج ليا؟ كيف تشوف معايا تيخرج ليا داكشي اللي في البيسي ديالي. انا عندي الغرض بالكلي يو اس بي اشنو اللي حنا فيها، اللي هي هذه. كيف تشوفوا معايا لا كلي يو اس بي اللي عندي هي هذه. الا كليكيت على لا كلي يو اس بي اللي عندي فوالا كيف تشوف معايا، عندي في لا كلي يو اس بي عندي لانتيك، هذه اون بواتي انتيك، وعندي السيت اب. كيف تشوف معايا السيت اب 6808، هذه لا فيرسيون اللي تيليشارجينا من لوجيسيال ديال غروندمان. الا كليكيت عليها فوالا تتشوفوا معايا هنايا كاع لي فيشي اللي عندنا
في هاد لا فيرسيون كيف تشوفوا معايا فيرسيون فوالا كيف تشوفوا سيت اب فيشي فيكستور فيرسيون اكس هادو دي فيشي اللي هما في لا فيرسيون نورمالمون هادو كاع دي فيشي جوسكا ايسي هنايا كاع دي فيشي. الوغ الا كليكينا على سيت اب كيف تشوفوا معايا هنايا الا رديتوا البال لواحد القضيه باش تكونوا هنايا تشوف ريزو تشوف راه كليكيتي على ريزو تعطيك اوكي ما كايناش ما عطينكش بوسيبيليتي باش كليك على اوكي. الا هبطتي ديما اوكي ما كايناش كيف تشوفوا معايا ديما اوكي ما عطيكش بوسيبيليتي بانك تورك عليها كيف تشوف معايا هنايا كليك هبطنا للكلي وما عطاتنيش اوكي. ولكن الا دخلت للسيت اب هنا عطاتني اوكي كيف تشوفوا معايا. الا دخلت الكلي مشات اوكي فوالا كيف تشوفوا معايا مشات اوكي باش ندير لا فيرسيون ديالي. الا جيت لا فيرسيون ولات عندي اوكي عطاتني لا بوسيبيليتي باش انني نكري لا فيرسيون وباش انني ندير الميزاجور وباش انني ندخل لي ماشين ديالي. الا درت اوكي فوالا كيف تشوفوا معايا با ابديت تروفي فوالا كيف تشوفوا معايا سي نورمال حيت انا خدام في بيسي كيف قلت لكم ما غاديش تعطيني باش ندير لا ميزاجور. اون فوا تدير لا ميزاجور ديالك نورمالمون تياخد شويه الوقت باش دير لا ميزاجور كيف ديك تافيش عندك هنايا ابديت سوفتوير لا فيرسيون وهنايا ابديت لا ليبريري فوروم ميديا. اون فوا تتكمل لك لا فيرسيون نورمالمون تاخد شويه الوقت تيدوزو لي ماشين هما الاولين عاد باش يدوزو تدوز الفيرسيون الاولى عاد باش يدوزو لي ماشين هما الثانيين. اون فوا تتسالي لا فيرسيون تتخرج اوتوماتيكمون تيبان لك لا فيرسيون الجديده ديالك هي 6.8.08 و مين تسالي لك لا فيرسيون الا بقات عندك لا فيرسيون الاولى راح لا فيرسيون الاولى ما تتمشيش تتبقى تتزاد على لا فيرسيون الثانيه. بغيتي تافاسيها راك تافاسي لا فيرسيون الاولى وكاينين دي بوسيبيليتي كيفاش تافاسي لا فيرسيون الاولى كاينين دي بوسيبيليتي كيفاش تافاسيها. تتمشي نورمالمون تتمشي تدخل يا تحيد الديسك دور كاينين دو بوسيبيليتي يا تحيد الديسك دور وتبرونشي الديسك دور مع البيسي ويخرج لك لي فيرسيون كاملين وتافاسي لا فيرسيون. يا لا بوسيبيليتي الثانيه هي في ديماراج ديال لا كونسول من تكون نورمالمون انا ما غاديش يعطيني الديماراج ديال الكونسول هنا غادي يعطيني الديماراج غير ديال غونديمون بيسي ديماراج ديريكت مي في لا كونسول تيعطيك دي زيتاب كيفاش تديماري لا كونسول. تخرج عندك واحد لاباج بلو فيها اونتري ملي تدير اونتري تيعطيك لا فيرسيون وتيعطيك دير سوبريمي لا فيرسيون وتيعطيك دير ميزاجور لا فيرسيون وتيعطيك بزاف د الحوايج تيعطيك حتى الا بغيتي دير ميزاجور بديسكات وبزاف د الحوايج تيعطيك لي بوسيبيليتي ديالها. تقدر تافاسي ديك الساعه تيعطيك ملي تدير لي فيرسيون اللي هما ديجا افيشي عندك في السيستم تيعطيك لي فيرسيون كاملين ديال من نهار خرجت لا كونسول. هذه في حاله الا ما كانش افاساهم شي واحد قبل منك. الا ما كانوش افاساو راه تقدر تمحيهم ولا تقدر تخليهم ولكن تيبقى لك انت الحل ديالك انك تيبقى لك لو شوا ديالك واش ديماري باي الفيرسيون الاولى ولا الثانيه ولا الاخرى ولا جديده تيبقى لك انت كيفاش بغيتي ديماري. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه لا فيرسيون هادشي اللي كان. تتيليشارجي كيف قلت لك تاخذ اول حاجه تاخذ من السيت تتيليشارجي في البيسي ديالك من البيسي تدوزها للكلي يو اس بي من الكلي يو اس بي تاخذها في سميتو في لا كونسول ديالك. من تاخذها في لا كونسول ديالك راه تتيليشارجي لك لا فيرسيون ديالك كوم يلفو. وإلا كاين شي سؤال ولا شي حاجه الدراري انا راه ديما موجود اخوتي مرحبا. كاين شي سؤال في الكومونت خليو لي دي كومونت وانا نجاوب لكم عليهم. وما تنساونيش ديما لايك وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالكم
ولا كاين شي حاجه مرحبا خوتي، في اي سؤال ولا شي حاجه مرحبا مرحبا. السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، وشكرا. سلام.